قبل ما نبدأ حلقتنا أحب أنوه عن الحمد لله موقع ناصر خليل لطيور الزينة ومستلزماتها، وبنعمل فيه شرح لكل حلقة بنقدمها، شرح كمقالة. ولو الحلقة ديت فيها أدوية بنكتب أسماء الأدوية والجرعات بتاعتها وكمان صور الأدوية. ولو الحلقة فيها طيور بنكتب أسعار الطيور وصور الطيور وكل حاجة دي بالتفصيل. ده كله ليه؟ عشان نسهل على حضرتك التمتع بالمعلومة الكاملة وتوصلك معلومة كاملة عن المحتوى اللي احنا بنقدمه. طبعا الرابط بتاع الموقع ده هيبقى موجود تحت في صندوق الوصف، مستمر تحت اي فيديوهات. حضرتك لو حبيت تعرف اي معلومة عن الفيديو اللي احنا بنتكلم فيه او اي تفاصيل ممكن ما قلناهاش في الفيديو بتلاقيها في المقال ده. تحياتي لكم واتمنى لحضراتكم التوفيق والاستمتاع بالمعلومة الكاملة للاستفادة الكاملة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيبنا المشتركين معنا في القناة، حبيبنا جوه مصر، حبيبنا بره مصر، إنه أحبكم جميعا في الله. النهاردة إن شاء الله ميعادنا في فتح عشوش العصافير البادجي. هنا الجزء الفاضو هنفتح العش بتاعه ونشوف الدنيا فيها إيه ونقول بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. عايزين نفتح من جنب كده عشان نشوف الدنيا جميلة. بسم الله ما شاء الله. لازم نحط ايدينا كده، لازم نحط ايدينا كده. الناس اللي بتشتغل في العشوش او بتفرخ في العشوش اللي من غير درج لازم نحط ايدينا كده عشان مفيش حاجه تقع. تمام. بسم الله بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. بسم الله ما شاء الله، يا جماله يا جماله، يا حركاته يا حركاته. بسم الله ما شاء الله. خش يا جميل، خش خش خش. بسم الله ما شاء الله. ده بسم الله ما شاء الله جوز الفالو، جوز الحنين. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. عندنا هنا هي في زغلول كبير بسم الله ما شاء الله اهو، وفي زغاليل تاني. في كام واحد؟ بسم الله بسم الله ما شاء الله. في عندنا هنا 5 فروخ بسم الله ما شاء الله، 5 فروخ كلهم اعمار متفاوته، في كبير وفي صغير، وكلهم عين حمراء زي ما حضراتكم شايفين عشان ده فافالو. ربنا ان شاء الله يرزقنا منهم خير باذن الله. شايفين الزغلول الكبير اللي هناك ده او طويله ده؟ بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. طبعا يعني في فضلات في العش وفي بقايا اكل وهم بياكلوا الفروخ بتاعتهم. شايفين اهو في بقايا اكل اهي. لما تيجي تبص كده هتلاقي في بقايا اكل. طبعا البقايا الاكل دي بتيجي منين؟ لو تركز كده هتلاقي ان ده اكل اصلا متقشر، وهم بياكلوا الفروخ بتاعتهم البقايا الاكل ده بيقع منهم بره خارجيا. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. ان شاء الله ربنا يرزقنا خيرهم وان شاء الله يطلعوا على خير. طبعا في الفتره دي لازم نهتم جدا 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 بالاكل، لازم نحط لهم اكل وميه ضروري جدا عشان خاطر طبعا احنا بنفرخ في الصيف زي ما حضراتكم عارفين وشايفين الانتاج بتاعكم. احنا في فصل الصيف بالفعل، والنهارده مثلا كده 17/7 وفي عز الصيف، والحمد لله بفضل الله قدرنا نتحكم في درجه الحراره عندنا في المزرعه. فالانتاج زي ما حضراتكم شايفين الجزء الفالو ما شاء الله مطلع 5 حتت ولسه كمان في بيضه ممكن تطلع ان شاء الله. ربنا ييسر لنا الحال ويطلع ال6 حتت كلهم مع بعض. الميه لازم نهتم بيها جدا جدا ونغيرها كل شويه عشان نهدي درجه الحراره. والاكل زي ما احنا متعودين بناكل بالكم وفلارس، ما بناكلش دنيبه عشان نخف المجهود شويه على الاهالي. هو بسم الله ما شاء الله اهالي حنينه وعصافير زي الفل. بسم الله ما شاء الله. شايفين الزغلول ده كده هيطلع العلامات بتاعته تقيله. بسم الله ما شاء الله، يا جماله يا جماله، يا حركاته يا حركاته. بسم الله ما شاء الله. الفالو وجمال الفالو. يلا خش خش يا جماله. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. ادي النتايه اهي واقفه بره اهي، عروسه اهي. بسم الله ما شاء الله. وادي الذكر اهو، الذكر حنين قوي. بسم الله ما شاء الله، والنتايه حنينه. بسم الله ما شاء الله. اللهم زد وبارك. بسم الله ما شاء الله. عايزين نفتح عش تاني كده ونشوف الدنيا فيها ايه. في زغلول كده بس صغير انا عايز انضف له وشه، اصغر زغلول ده. بص انت بقى ايه، يعني عايز اقول لك على حاجه، يعني حاجه فنيه كده بس بروحها خالص. لما تيجي تشوف الزغاليل بتاعتك وتيجي تتابعها كده، لو لقيت زغلول عليه فضلات كده عند فتحه الانف كده عند الكير بتاعه، هتمسكها تنضفها كده بالراحه خالص. بص اهي، شايف احنا شلنا ايه؟ شلنا الفضلات من على وشه بس اهو عشان يعرف يتنفس. عشان في بعض الفروخ
لما بيكون عليها فضلات البق بيطلع معوج بسبب الفضلات اللي بتبقى موجوده. تمام. فانت بس مجرد متابعه خفيفه كده لما تيجي تتابع وتشوف الفروخ بتاعتك، فانت لازم تبص على فتحه الكير بتاعها. لو لقيت فضلات مطرح التاكيل اللي هي بقايا اكل مطرح التاكيل، فانت لازم تنظف كويس. تمام. اولا عشان خاطر يتنفس، وكمان ثانيا عشان خاطر منقاره ما يطلعش معوج، لان في بعض الناس بتشتكي ان المنقار بتاعت الفروخ البادجي بتطلع عدله، وده سبب اساسي منها ان الفضلات او بقايا الاكل بتبقى موجوده على العظم بتاع البق، فبالتالي العظم بيطلع معوج. تمام. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. تعال، ازيك؟ عامل ايه؟ بص بص الاهالي احنا هنا ازاي. بسم الله ما شاء الله. تعال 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 معايا. بسم الله ما شاء الله. نقفل بقى عليهم كده عشان ما نتعبهمش وما نجيبهمش. بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله ربنا يتمم على خير. يلا بينا نشوف عش تاني. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. بسم الله ما شاء الله. يا جماله يا جماله، يا حركاته يا حركاته. ادي عندنا هنا 4 زغاليل و3 بيضات، يعني هي كانت بيضه 7. بسم الله ما شاء الله. ربنا ان شاء الله يرزقنا خيرهم باذن الله رب العالمين. شايفين بقى كده احنا هنا ايه؟ عندنا الفرشه بتاعتهم، الصدف اللي احنا كنا حاطينه، وبعض الفضلات بتاعت النتايه، وبعض الفضلات بتاعت الفروخ الصغيره. تمام. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. ان شاء الله باذن الله لما نخلص الفقسه دي هنحط العش ابو درج. تمام. بسم الله ما شاء الله. عندنا هنا كمان جزء تاني عايزين نفتح العشوش ونشوف الدنيا فيها ايه. بما ان هو فيديو فتح عشوش يبقى احنا لازم نفتح العشوش ونشوف الدنيا فيها ايه. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. ده ذكر بسم الله ما شاء الله، ده ذكر ميلينو اللي هو سكري عين حمراء. بسم الله ما شاء الله. هنفتح كده ونشوف واخد ايه. نحط ايدينا برضك. بسم الله برضك واخد نتايه البينو على فكره اهو. ادي نتايه اهي جنبي اهي. العشوش بقى لها كتير ما اتفتحتش، فبص انا بفتح من فوق دايما، بس هفتح في الجنب المره دي عشان ايه؟ الصوره والرؤيه تبقى حلوه وافضل لحضراتكم. الصوره والرؤيه تبقى افضل لحضراتكم. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. بسم الله ما شاء الله. بص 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 كله اهي، كله عين حمراء اهو. بسم الله ما شاء الله زي الفل. يا جماله يا جماله، يا حركاته يا حركاته. بص بقى، شايفين العش ده؟ العش ده لازم يتغير دلوقتي حالا. ليه؟ في ميه اهي، شايف الميه دي؟ الميه اللي فضلات دي الميه دي معنى كده ان ممكن يكون فيها حشرات. الميه انا اشوفها اخاف منها، انا بشوف الميه بخاف منها في العش. ليه؟ لان هي بتبقى سبب رئيسي لوجود الحشرات. فهنعمل ايه؟ هنمسك الفروخ دي دلوقتي نطلعها وننضفهم، وبعد كده نفرش لهم فرشه تاني من التحديق الحلو بتاعنا ونحطهم تاني. تمام؟ بس كده يا احمد نتصور، امسك كده عشان نتصور. ماشي كده. هنمسك الفروخ كده واحده واحده. بص هنمسك الفروخ كده ننضفها بقى. شايف ما دام في فضلات، ما دام في رطوبه، هتلاقي اطلع مصطفى اطلع بره شويه كده، اطلع بره. استنى ما دام في رطوبه هتلاقي في كور، اهي في الرجلين. ما دام في ميه هتلاقي في كور، الفضلات بتعمل كور على الرجلين. نمسكها كده بالراحه خالص ننضفها. تمام. بروحها خالص. يعني على فكره انا شغال بس انا ايدي حساسه جدا يعني بيهم بفضل الله اهو. بص تمام. ادي كده نضفنا الفرخ الاول، نشوف برضه وشه كده، نشوف فتحه الكير، ننضف كل حاجه عليه. وبعد كده حته كيسه